محمد علي الحسيني، رجل دين شيعي لبناني مثير للجدل اللي طلع علينا بالإعلام مؤخرا منذ بدء الحرب الإسرائيلية مع حزب الله اللبناني. فمن هو الحسيني ومن أين بدأت القصة؟ الحسيني ولد في منطقة غارقة في التراث الديني والسياسي بلبنان بالأول من مايو 1974، مما دفع للالتحاق بحوزة قم في إيران، حيث حصل على التعليم الديني العميق وانضم في الثمانينات إلى حزب الله، وصار واحد من أقرب المقربين لحسن نصر الله اللي كان يزعم المقاومة ضد الاحتلال الإسرائيلي. خلال هذه الفترة برز كأحد الأصوات المعروفة في الساحة الشيعية، حيث استغل انتمائه للحزب الحسيني للقيام بأنشطة دينية وسياسية، وتوسع وترأس عدة مشاريع قالوا عنها خيرية في كل من الضاحية بيروت الجنوبية ذات الأغلبية الشيعية ومدينة صور بجنوب لبنان. التحولات السياسية. يوم 14 فبراير شباط 2005 اعتبر يوم للتغيير للسياسة اللبنانية، أي حينما اغتيل رئيس الوزراء السابق رفيق الحريري، ووجهت أصابع الاتهام آنذاك لسوريا وحلفائها بلبنان بعد ما كانت سوريا تحتل لبنان، أي كانت تحتلها قرابة 30 عام بدءا من عام 1976 بعد عام من اندلاع الحرب الأهلية اللبنانية اللي ما يحتاج نذكر قصتها، وكان هذا كله بتفويض من الجامعة الدول العربية وفقا لاتفاق الطائف في السعودية اللي وضعوه عام 1989. هذا الاغتيال قلب طاولة السياسة بلبنان، وخرج آلاف اللبنانيين إلى الشوارع العاصمة بيروت بعد شهر من اغتيال الحريري، ليظهر الحسيني مشاركا في هذه الاحتجاجات والمناهضات لسوريا وإيران، ومعارضا لسياسة حزب الله ووصاياتها تحت خيمة إيران ولاية الفقيه بين قوسين. ودعمت هذه المظاهرات من قبل فرنسا وأمريكا والسعودية والعديد من الدول. ومن هذه اللحظة الخلافات بلشت تتفاقم مع مرور الوقت بين الحسيني وحزب الله، وتباينت الآراء السياسية حول الإيديولوجيات المالية والسياسية، واستمرت حتى عام 2006 انفصل الحسيني عن حزب الله وبدأ يسعى لتأسيس حركة وسماها المقاومة العربية الإسلامية، واللي كانت تهدف إلى تقديم حزب بديل لحزب الله. وبالرغم من إعلان تشكيل جناح مسلح حتى يكون ند لحزب الله وحركة أمل آنذاك، بس هو ما نجح في جذب قاعدة جماهيرية كافية. وبعام 2011 تحولت معارضة الحسيني لحزب الله إلى مواجهة شرسة في خضم التوترات السياسية المصاعدة ومناهضة لسياسة حزب الله والوجود الإيراني. اعتقلت الحكومة اللبنانية بأوامر من حزب الله على اعتبار أن الحسيني عميل جاسوس إسرائيلي. 31/5/2011 انشغل الرأي العام اللبناني بقضية مدوية: اعتقال العلامة السيد محمد علي الحسيني رئيس المجلس الإسلامي العربي في صور بتهمة العمالة لإسرائيل. بعد ما اعتقل الحسيني كان التنافس آنذاك بين تحالف 14 آذار المدعوم من السعودية وتحالف 8 آذار المدعوم من حزب الله في ذروته داخل لبنان. حتى عام 2014 انتهت عقوبة الحسيني بصفقة سياسية وسحبت الجنسية اللبنانية منه وغادر لبنان إلى السعودية، لكن انتقاده لحزب الله ما توقف، وإصراره على إيران إنها هي تقود لبنان بوصاية الفقيه واللي منحت خامنئي السلطة العليا واللي اعتبرها الحسيني فوق سلطة الدستور اللبناني. هذا الاستقطاب الطائفي بالمنطقة والصراع السعودي الإيراني للتواجد بلبنان دفع الحكومة السعودية بمنح الحسيني الجنسية السعودية. هذا القرار حسب المحللين لم يكن مجرد خطوة إدارية، بل كان تعبيرا عن التحولات السياسية في المنطقة. فبعد حصوله على الجنسية أعلن الحسيني ولاءه للسعودية، وأكد على ضرورة الحوار بين الأديان ودوره في تعزيز التفاهم بين المسلمين واليهود. إحنا وأخواننا من أهل الكتاب معا وجنبا إلى جنب. هنا كشف الكثير من الأمور اللي أدت للتوترات بين كل من حزب الله والحكومة اللبنانية والسعودية على خلفية القضايا السياسية، وأدت إلى قطع العلاقات الدبلوماسية، حظر جميع الواردات ما بين لبنان والرياض. واتجهت السعودية بمنحنى سياسي آخر حتى توسع التعاون الخليجي في تلك الفترة، ومن تحت عباءتها أعدت خطوة أخرى لمواجهة المد الإيراني في المنطقة، فتعاونت مع إسرائيل وفتحت آفاقها معها. وهذا صار باتفاقية إبراهام اللي وقعتها عام 2020 واللي أدت إلى تطبيع العلاقات بين إسرائيل والبحرين والإمارات العربية المتحدة.
طيلة السنوات السابقة صدر الحسيني على أنه من الشخصيات الدينية الأكثر اعتدالا في لبنان بشكل خاص وللشيعة بشكل عام، وكان صريحا بشأن التعامل مع اليهود. وبهذا السعودية امتلكت أحد رجالات الطائفة الشيعية المؤدية لسياستها وفكرها ورؤيتها اللي تعمل عليها لتغيير خارطة الطريق بالمنطقة، وهذا ما تطمح إليه إسرائيل، أمريكا والدول العربية المتعاونة معها. Today I bring this marker to show a great blessing, the blessing of a new Middle East between Israel, Saudi Arabia and our other neighbors. وينظر حاليا الآن إلى الحسيني أنه أداة استراتيجية سعودية لإعادة تشكيل التحالفات الشيعية في المنطقة. بدأ الحسيني بتبني مواقف جريئة، فمثلا عبر قناة العربية المملوكة من قبل الحكومة السعودية حذر حسن نصر الله وقادته من الاغتيال وبشرهم بالموت قريبا، وهذا صار بالفعل. إسرائيل تعلن رسميا عن اغتيال نصر الله ليأتي بيان لاحق من حزب الله بس بعض المراقبين يرون أن الحسيني يمثل رمزا للتحولات السياسية الكبرى في الشرق الأوسط، خصوصا مع دعواته للتعاون الديني وتعزيز السلام، إلا أن الآخرين ينتقدونه ويشوفونه أداة بالتحالف السعودي والإسرائيلي. الانتقادات لم تتوقف عند هذا الحد، إذ يرى البعض أن الحسيني يستخدم كواجهة لتعزيز أجندات خارجية بما في ذلك الولايات المتحدة وإسرائيل. بالخلاصة يبقى الحسيني بشخصية مثيرة للجدل يعكس الصراع الطائفي والسياسي العميق في لبنان اللي جاي نعيشه، بينما يرى البعض أنه يقود حركة للتغيير ويعمل على تعزيز الاستقرار في الشرق الأوسط، بينما آخرين يجدونه أنه أداة لتحقيق مصالح سياسية دولية، وأنه أداة إسرائيلية صهيونية وصوت نتنياهو الناطق بالعربية. وبرغم ذلك الحسيني الآن كلها تتوجه الأضواء عليه، وخصوصا ما يحدث في المنطقة الآن، وقد يكون له دور أكبر في المستقبل وسط الصراعات المستمرة. هذا الفيديو هو نتاج بحث مستقل استند إلى مجموعة متنوعة من الأخبار والمقالات المتاحة للعامة، ليس له أي صلة أو تأييد من قبل أي جهة أو طرف معين.